حزين قاسي وغير متوقع. نعيش في عالم يحكم فيه الناس على مظهرك لا الجوهر. العالم الذي من المفروض أن يكون جميلا أصبح قبيحا ومليئا بالظلم. إنه عالم تبكي فيه بالشارع. دون أن يلاحظ أحد. عالمنا من المفروض أن يكون مليئا بالسلام والسعادة. من المفروض أن أشعر فيه كأني في منزلي. أشعر بأني تائهة فيه. بعض الأحيان أغرق في الهرب الحبيب، الهرب من كل شيء حولي.
تغير العالميات، وسأجد الفرصة التي من خلالها أعيش حياتي التي لطالما انتظرتها. سأجد الحياة التي قاتلت من أجلها. سأجد أن الحياة نعمة. الآن الحياة جميلة. سوف أظل أركض تحت المطر إلى أن أجد الشمس التي تبعثني بالسعادة، الحب، السلام والحرية. Go.